بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الجاب. موضوع جدا بسيط وسهل. في البداية، إيش هي الجاب؟ الجاب هي عبارة عن فجوة. أبسط لك الفكرة، أنت بتحجز مساحة فاضية. طيب كيف؟ مثلا أنا في عندي هذا الرو، لما أحكي له جاب 20 بكسل، من هنا راح يكون 20 بكسل، من هنا 20 بكسل، من هنا 20 بكسل. وهي هاي فكرة الجاب، إنها بتحدد مساحات بين العناصر. أكيد هسه إجا ببالك سؤال، طيب مع الراب كيف بتشتغل؟ مثلا أنا قلت له هنا جاب 10 بكسل، وبعدين حكيت له 20 بكسل. هاي قيمتين. دقيقة شوي. أول قيمة هي 10 بكسل، هي بتنعطى للرو. كيف يعني الرو؟ هسه هذا عبارة عن رو، وبحكي له إنه الرو 10 بكسل. طيب وال20 بكسل هي بتنعطى للكولوم. يعني الجاب في إلها قيمتين، مساحة فارغة للرو ومساحة فارغة للكولوم. طب أعطيك مثال أوضح. إحنا بنقدر نكتب زي هيك، مثلا تحكي رو جاب 10 بكسل، فمعناتها هاي راح تكون الرو. وبتقدر تكتب كولوم جاب 12 بكسل، هاي ساعتها راح تكون للكولوم، حتكون لهاي الكولوم ولهاي الكولوم ولهاي الكولوم. أما ها بيكون عبارة عن رو. تقدر تختصر هدول الجملتين بهاي الجملة، جاب 10 بكسل وهنا 20 بكسل، أو تكتب جاب 20 بكسل وهي عبارة عن رو والكولوم، يعني بتحكي له رو 20 وكمان الكولوم 20. إذا لسه الفكرة مش واضحة، تعال نطبقها مع بعض عشان تفهمها 100%. هذا الفيديو برعاية المبين أكاديمي، قدم دورات عن بعد في مجال البرمجة والجرافيك ديزاين. لمعرفة المزيد عن الدورات المقدمة راح تلاقي اللينك في الديسكريبشن. أنشأت لك فولدر جديد 57 جاب، نفس الإكزام اللي أخذناه في المحاضرات السابقة، عشان تكون الأمور سهلة وبسيطة. أول إشي بدي أحكي له أنا هون فليكس فلو، أخذناها. بدي أحكي له رو، مبدئيا رو، تمام. هي أصلا الديفولت فليكس دايركشن رو. أول إشي بدي أطبق لك إياها فكرة الجاب بشكل عام. بدي أحكي مثلا 20 بكسل. أكيد انتبهت، من هون 20 بكسل ومن هون 20 بكسل، وبرضه من هون حجز 20 بكسل، لكن ما في عنصر يوريك إنه هو حجز 20 بكسل. فأنت حاس إنه هو ما حجز مساحة، لكن أنا بحكي لك إنه هو حجز مساحة من هون 20 بكسل. تعال أطبق لك إياها على الراب. راب، وراح أنزل لتحت وأشغل لك كمان عنصرين أنسخ لك إياهم بشكل سريع. سيف. ممتاز. عملنا كنترول اس، لكن انتبهت على شغلة. هسه من هون 20 بكسل، طيب من هون كثير مساحة كبيرة. هون بحكي لك عشان تحل المشكلة هاي، أنا علمتك إياها في المحاضرة السابقة، هي align content، وبتحكي له flex start. ساعتها من هون أخذ 20 ومن هون برضو أخذ 20، يعني الكولوم أخذت 20 بكسل والرو أخذت 20 بكسل. أكيد انتبهتوا إنه عشان أقدر أطبق الجاب استخدمت الألاين كونتنت. مش شرط تستخدم الفليكس ستارت، استخدم فليكس اند سنتر، أي إشي بدك إياه عشان تقدر تطبق الجاب على الرو. حكيت لنا قبل شوي إنه في عندك رو جاب، بقول لك صح، رو جاب مثلا 40 بكسل. فأكيد انتبهت إنه هسه الرو صار 40 بكسل. طيب الكولوم برضو موجودة، كولوم جاب، وهون بدي أحكي له مثلا 50 بكسل، وهون أخذ 50 50 وهي برضو 50، وأكيد هذا كلهم كله 50، يعني هيك كلهم 50 وهي 50 وهي 50. أما الرو أخذ 40 بكسل. لو بدي أختصرها كيف؟ هتقولي بسيطة. تكتب جاب، أول قيمة هي عبارة عن الرو 40 بكسل، القيمة الثانية هي عبارة عن كولوم 50 بكسل، نفس النتيجة. وعشان تتأكد من كلامي صح، اعمل رايت كليك انسبكت. وبدي أكبر لك البراوزر. انتبه على شغلة، في عندك هون فليكس، إذا كبست عليها وراني الأبعاد بشكل كامل. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. عشان أتأكد، لو اطلعنا في الستايل هتنتبه إنه الجاب هيها
شفت السهم؟ اكبس على السهم. رو جاب 40، كولوم جاب 50. دائما لما تحس حالك تايه تعال على الديف تول وشوف الخصائص شو أخذت. أتمنى كانت الأفكار واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، راح تكون عبارة عن ملخص لخصائص الأب. إحنا هيك بنكون خلصنا كل خصائص الأب الخاصة بالفليكس، راح ألخص لك إياها عشان تكون أمورك جدا بسيطة وسهلة. ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة. إلى اللقاء.